بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. ما شاء الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. جزاك الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. ما شاء الله. وأما